تعالوا نعمل مع بعض احلى فطاير جبنه بالزعتر، بجد طعمها حلو جدا. سامعين صوت القرمشه؟ حاجه تجنن. احلى وجبه فطار على الصبح كده مع كوبايه شاي وشويه خضار، جربوها متاكده هتعجبكم. اول حاجه عندي هنعمل ميكس الجبن اللي احنا بنحبه، اي نوع جبن انتوا بتفضلوها، ونبدا ان احنا نبشرها كلها بالشكل ده. نخلص الكميه كلها ونحطها على جنب، وده خليط الزعتر مع زيت الزيتون. استخدمت خبز الصاج اللي بالقمح الكامل، تقدروا تستخدموا اي نوع متوفر عندكم. حطيت بقى خليط من الزعتر والجبنه ومع زيت الزيتون بالشكل ده، وبدات ان انا اقفله كويس من على الجوانب زي ما احنا شايفين. هكرر بقى الخطوات دي كلها بالكميه كلها اللي عندي لحد ما اخلصها. اهم حاجه نتاكد ان احنا قافلين من على الجنب كويس جدا. بعد ما اخلص الكميه كلها بتاعتي كده خلاص بقت جاهزه ان انا احطها على الجريل تتحمص وتاخد لون حلو والجبن تسيح، بجد الطعم يجنن والريحه كانت خيال. جربوه متاكده هيعجبكم. الف هنا.